أطفال التوحد والحمية الغذائية. ناس كتير جدا من أطفال التوحد بيستخدموا الحمية الغذائية، في ناس موافقة عليها وفي ناس رافضاها وفي ناس رأيها نص نص. النهاردة هنتكلم نوعا ما بالتفصيل على هل فعلا الحمية الغذائية بالذات حمية الكازيين والجلوتين لأطفال التوحد فعلا مفيدة ولا غير مفيدة. خليكم معايا. اهلا وسهلا بيكم في حلقه جديده من كلامي اونلاين. معاكم دكتور احمد عبد الخالق في قناه اليوتيوب. النهارده هنتكلم في موضوع الحميه الغذائيه. ببساطه التاريخ بتاعها من الثمانينات طلعت بيبر ورقه علميه بتقول ان هم وجدوا ان الاطفال اللي بياخدوا حميه غذائيه خاليه من الجلوتين والكازيين ان نسبه التوحد عندهم نوعا ما بتبتدي تقل. ودي كانت يعني بيبر واحده او يعني دراسه واحده هي قالت الكلام ده، ودي كانت حاجه جديده بالنسبه لهم وناس كتير عشان التوحد ما كانش له حل، يعني حست ان ده طوق النجاه وابتدت تشتغل فيه بقوه جدا وتبتدوا يعملوا الحميه. ولكن بعد كام سنه ابتدت تطلع دراسات جديده تاخد الموضوع بشكل اكثر دقه، وجابوا يعني مجموعتين، مجموعه ولاد عاديين ومجموعه تانية ولاد عندهم توحد، وابتدوا يجربوا. واحنا عارفين في الحاجات الطبيه دي الاختبارات الطبيه في حاجه اسمها بلاسيبو. البلاسيبو اللي هو ايه؟ يعني يجيبوا مجموعتين، مجموعه بتاخد الدواء فعلا كويس ومجموعه ما بتاخدش الدواء، ويشوفوا الوضع هيبقى عامل ازاي. المهم يعني الدراسه العلميه دي اتعملت بمقارنه بين مجموعتين، ووجدوا ان ما فيش اختلاف جامد ما بين اللي هم اولاد التوحد اللي ماشيين على حميه والاولاد التوحد اللي مش ماشيين على حميه، وكان البديل قدامهم ان هم التدريبات العاديه او بتاعه التخاطب. فما لقوش الفرق ده قوي، وتكررت نفس الدراسه مره واثنين وثلاثه واربعه لدرجه انه خلاص بقى في بدل الدراسه بدل في فوق ال 30 40 دراسه بتثبت ان ليس هناك دليل قاطع على ان الحميه الغذائيه ليها تاثير على اولاد التوحد. ولكن في نقطه مهمه جدا لازم تبقوا عارفينها. دلوقتي في موضه موجوده بقى لها فتره اللي هي حميه الجلوتين فري، ودي ناس كتير قوي بتعملها عشان خاطر صحتهم، وفعلا الناس طبيعيين، والناس طبيعيين لما بتعمل الحمية دي بتحس ان في نشاط اكتر، بتحس ان في انتاج اكتر، بتحس ان هو حياته بقت نوعا ما صحيا بقت افضل. فناس كتير بتتكلم ان حمية الجلوتين من نفس المنطلق دوت لما بنيجي نطبقها على اطفال التوحد نوعا ما بتبقى الدنيا يعني الولد بيبقى اكثر، يعني بيبقى فيه تعاون اكثر ما بين ان هو ما بياخدش حميه، ده من منطلق تاثيرها على الاشخاص الطبيعيين وليست كعلاج. بمعنى مش هتاخد الحميه وتلاقي الولد اتحسن ولا الولد خف، لا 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 الكلام ده خالص، انت بتتكلم في حاجه عامه. ولكن حاليا دلوقتي فكره بره، يعني انا بتكلم في اماكن في العالم دلوقتي ان انت تستخدم الحميه عشان تعالج التوحد، الكلام ده مش موجود نهائيا على الاطلاق خالص. كويس؟ لا احد يستخدم الحميه عشان الطفل توحد يبتدي يخف، وانا لما هعمل كده ابني هيخف. لا خالص، الكلام ده اصبح تاريخ ولا احد يستخدم هذا الاسلوب برضو في. ولكن حاجه تانية مهمه جدا، في نسبة لا بأس بها من أولاد التوحد بيعانوا من الإمساك المزمن. وهنا كلمة الإمساك المزمن يعني طفل التوحد ما بيخشش الحمام إلا مرة كل 3 إلى 5 أيام. كويس؟ ده وضع بيبقى سيء قوي. تخيل نفسك انت مزنوق في الحمام 3 4 5 ايام، شوف انت هتبقى معصب متنرفز متضايق قد ايه. كويس؟ غير المغص اللي بيجي لك. كويس؟ فالولاد دول بيبقى الوضع بالنسبه لهم بيبقى سيء جدا، وبتبقى يعني حياته كل شويه عنده مغص. هو طبعا ما بيقدرش يتكلم، فالام ما بتعرفش قصه المغص دي، فبس بتشوفها على ان هو معصب وان هو متنرفز وان هو متضايق و الى اخره. كويس؟ وجدوا ان انت لو عملت حمية الجلوتين والكازيين دي بتساعد طفل التوحد انه يتخلص من الامساك، ولما يتخلص من الامساك هيبتدي يتخلص من توابع الامساك اللي قلنا عليها العصبيه والنرفزه فبيبتدي يتحسن. فناس ربطت ان انا لما باخد حمية الجلوتين والكازيين الولد اداؤه بيبقى اهدى. لا هو مبقاش اهدى، هو عنده مغص وبطنه تعبانه منه بقاله 5 ايام ما دخلش حمام. فاهم قصدي ولا؟ ولكن طيب هتتعمل ازاي؟ كويس؟ طيب لو انت ابنك عنده امساك هتعمل ايه؟ هتعمل حمية الكازيين ولا هتعمل خالية من الجلوتين ولا خالية من الكازيين؟ كويس؟ اللي هي باللغة الدارجة اللي هي حمية خالية من القمح دي ناحية، وحمية خالية من منتجات الألبان دي ناحية تانية.
كويس. يعني انا ليا راي متواضع، هذا دي حاجه شخصيه مش حاجه علميه، بس انا بستخدمها مع الاولاد ونوعا ما الدنيا مقبوله. كويس. ان انت بتعمل لمده 10 ايام حميه خاليه من الكازين اللي هي منتجات الالبان. كويس. وتقعد 10 ايام الولد ما بياكلش اي نوع من منتجات الالبان، لكن بياكل منتجات القمح، ما عندوش اي مشكله خالص. ونشوف ال10 ايام دول تاثير الحميه دي عليه عامل ازاي. لو الامساك ابتدى يروح وابتدى يدخل حمام كل يوم، يبقى فعلا هو عنده حساسيه من منتجات الالبان، ويبقى خلاص هيمشي على طول ان هو من غير منتجات البان. اذا ما لقاش نتيجه والولد لسه عنده امساك بالثلاث ايام ولا 5 ايام، هتبتدي ننقل بقى الناحيه الثانيه، ان احنا هنقعد 10 ايام. كويس. الولد بعامل حميه هتمنع عنه كل منتجات القمح، لكن هترجع كل منتجات الالبان. ونقعد 10 ايام ونشوف الوضع ايه. لو لقيت ان الاداء اصبح احسن، الولد ابتدى يخش الحمام، مفيش امساك، كل يوم بيعمل براز، يبقى فعلا هو عنده حساسيه من منتجات القمح. لو مفيش نتيجه كويس والوضع زي ما هو، يبقى انت هتضطر اسفا ان انت هتعمل الحميتين مع بعض، هتمنع عنه منتجات الالبان، هتمنع عنه منتجات القمح، ونشوف النتيجه. بس في المعتاد لو منعت الاثنين 100% النتيجه هتبقى كويسه. ان هو لو كان عنده مشكله هنا او هنا، انت اوريدي عملت الاثنين، فانت مش هتخسر حاجه. لكن حرام قوي ان يعني انت تحرم الطفل من كل منتجات الالبان وكل منتجات القمح. هو حياته عذاب وانت حياتك عذاب، لان لو منعت الاثنين التكلفه الماديه بتبقى يعني صعبه شويه. فانت هنجرب هنا 10 ايام وهنجرب هنا 10 ايام. لو ما فيش نتيجه يبقى هنضطر نمنع الاثنين مع بعض. كويس. وللاسف لا مفر ان هو خلاص عنده حساسيه، والقصه دي مش قصه حاجه هتتحسن يعني مع لا، يعني هو يقال ان هو على سن البيوبرتي، اللي هو على سن 13 سنه 14 سنه نوعا ما قصه الامساك دي بتبتدي تتحسن لوحدها، فانت بتبطل تعمل له الحميه دي. ولكن انت مش هتسيب طفل صغير من 3 سنين لغايه عنده 5 سنين امساك بالثلاث ايام والخمس ايام، وتبعياته بقى من مغص ومضايقه ونرفزه وعصبيه، وتبقى انت عايز تدربه بقى كمان في وسط ده كله بقى. تعالى قول له بقى انا عايزك تتكلم وعايزك تتهدى. هو لا في المود ولا في الوقت، واصلا هو عنده مشكله، فالوضع هيبقى سيء يعني. فان انت تتخلص من موضوع الامساك ده مهم جدا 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 لاطفال التوحد. اتمنى يا رب تكون المعلومات دي عجبتكم. وبرضه اللي له اي خبره او اي تعليق على هذا الكلام نكتب تحت في التعليقات على اليوتيوب. كويس. تحت عندنا هنا في التعليقات. وعلينا ننسى نعمل اشتراك وسبسكرايب في القناه بتاعتنا. كان معاكم دكتور احمد عبد الخالق.